تبارك الله، كما قلت لك، تلاقيت مع l'équipe وتلاقيت معاهم في GITEX، والطريقة باش كيدويو، باش كيشرحوا déjà ال product، they're very proud of the product اللي خرجتو. They explain it with passion and answer every question، حيتاش داكشي قلت لهم I need to know who's behind this. الا نرجعوا déjà لل parcours ديالك، déjà ال startup ديالك داير على ال development وعلى ال programmation. واش it's your background ولا عندك another partner اللي عاونك في هادشي ولا كيف؟ So باش نعطي زعما واحد ال idée على هذا، انا من ديما كان كيعجبني هذا الشيء ديال l'informatique، وزعما ملي كنت صغير، بكالوريا، مورا بكالوريا عملت l'ISTA. تقريبا زعما جاني داكشي ساهل هيدا، وخديت الدبلوم ديالي في l'ISTA في développement informatique. صافي، هذاك هو كان ال passion ديالي من ديما. كنت كنقول انا المهم اذا غنعمل شي حاجة في حياتي فيها هذا هي هذا شنو اسمه. مورا l'ISTA كنت كانوا زعما عطاو الناس ديال l'ISTA انهم يقدروا يدفعوا للكليه وهذا، ودفعت الكلية واحد العام، ما كنتش تقبلت في l'informatique. ومن بعد زعما عملت technique des assurances تما. ديك العام هذاك قلت OK، انا هادشي هذا عمري ما غنكمل فيه. ما مسلكنيش. هذيك هي اخر مرة عملت شي حاجة اللي انا ما كتعجبنيش في الحياة ديالي.